بينغرب هذا كور شريف هسه متفرسين بورك والكهاي باورو أمان كان كسونا عبد بلال يشاني يدمنس بالكاس كور مراي توتيس يا راشين أسياي أبداس اسمه لم كوه ده وما يندلا ما يدار ده سيري بورك أفرسين إسقال بلاد يقدمي دق مكاي مربضنا كين شاقي إلا بدنا كين شاقي دانتا ما ينكذا اللي ما يدرين نديل ماي دانتا ما ينكذا الواحد دانتو الوين بورك سنة كم سياد كينه حفيز هرمال كدسن بوليس كي حفيز هرمال دسن محكمة هرمال كدسن إله بينغرب هذا كور شريف هسه متفرسين بورك والكهاي باورو أمان كان كسونا عبد بلال يشاني يدمنس بالكاس كور مراي توتيس يا راشين أسياي أبداس اسمه لم كوه ده وما يندلا ما يدار ده سيري بورك أفرسين إسقال بلو أنتنا والكهاي هالقف يدن هالجوك توته هرمشان باور كمان كي لكسوق ده هرمشان كين شاقي سلدقي بوليس كواكو مدقن سلدقون سرحال جاي محكمة دي مدرسة حفيز كي دقمة مدرسة والد نسيا كي بورك حفيز كي بوليس كي مديا باي ما يكدسي ما هذا ميركل كين كدسي سلدق بري كدسي ما يبداسيس ومت أو دقمة هو بجانا هذا هو مدهوين من لانكين دي مال أنو مكي دورن هذا المدلك الدور لا برمامول كي دقمة هالشارع ده سياسي أو فينتا يبورك بروك مدة لكن ميل مدهوين اللي كلا دتكي لشجع يهتز قلنتين أذن الدار لشجع يهتز قلنتين ما هذا بداسيس لم بده ميلو ما هذا هو العيا ميل كلاي ميلو هذه ميل يرود والهرن سألوا ندي ديرهو سومالي لان هو بيسنته دقمة دون بعد هذا والمكوك ماس دتجيب بعد كرافة سي هالشيل هرمك درسن الديدي دتكي ديانكم كتلا دان البوركي سوبسن البوركي ليري لم شيلا جاني قاعد سكبري فاني ما يبورك هون إن دونو ما يندهوا ما دبكاس عن هذا اللي أمودنا نبربرو هان أو ميل شغله هذا هو والكين شغان أول سنة كين شغانه بيرو هذه لا تكرهان أجران بيرو هذا مليدي مدويني كذا برهن لانكو كلام كذا هان أو بعض لا تبغى كلام فم بمكين شغان وبعض لا تلقى هذا أهني لا يتيا وكلا تيرت ونا بيرو هذا مليدي هان أو ميل حفيزة كين قوم بيرو هذه لا تكرهان شكلها بيرو أبداسيس بيتكم الدبان حمر كدوي مثلا ديو يهود دوايان هذا مال كورسهم هو بيورك أبغى كدوي أنت كدوايان ميل كدوي فلان هذا الشاب كدوايان بيورك هذه كيل دوايان ولا سلتين دلهم أورا هذا كمشيل من هاي رساس من هاي خوب من هاي إيه البار ونلسن باور ونقدر قرن سهر ومت هو بيبجا كذا بيبجا ما هي كذا الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.